اليوم جيت نشارك معكم بركوكش الوجدي اللي كنصايبوه في الجهة الشرقية بالخصوص. كيجي بنين يا سلام، خطير في المذاق، خصوصا دابا البرودة ونبغيو شي حاجة اللي سخونة، كيدفي وكيجي بنين بزاف. كنتو déjà طلبتوه مني بزاف في les commentaires، واليوم ان شاء الله غنشارك معكم الوصفة اللي سهلة وكنت déjà مصوراها اما مونطيتهاش. هنايا خديت خلاط، درت فيه بصله كبيرة مع الكرافس، غادي نطحن كلشي مزيان ونجيب واحد الطنجره اللي نوضع فيها اللحم. هنايا كان عندي مجمد، داكشي علاش غادي نزيد له الخليط ديال البصله والكرافس. كنزيد الحمص، العطريه اللي غادي نخليها لكم اسفل الفيديو، والربيع 2 معالق كبار ديال المعدنوس والقزبر، صافي. وكنزيد الزيت، كنغطي بالماء اللي كيكون طايب وكنخليه فوق البوطه حتى كيطيب لي داك الحمص واللحم. من بعد كندير 2 معالق كبار عاوتاني ديال المعدنوس والقزبر اللي كنكون مقطعاتهم رقاق، وغادي نضيف طماطم. هنايا ضفت طماطم الجاهزه، صافي. غادي نضيف هنايا واحد 3 المعالق كبار وغادي نزيد البركوكش ديالي. كما كتشوفوا معايا هذا راه ديال الدار، صافي. كنخليه فوق البوطه حتى كيطيب وانا مع التحريك باش ما يلصق لكمش لتحت ويتحرق، صافي. وكنقدمو، راه كيجي بنين بزاف، رائع. جربوه، متاكدة غتحماقوا عليه، وبالصحه والراحه. ما تنساوش like la vidéo.